انت لامتى حتضل على الحالة ها؟ إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أول الا موت. شوف لك بيبي، انا حاكي مع منك كلمتين، بدي اياك تحفظهم منيح وتفهمهم وتحطهم بنص نافوخك من جوا. لك انت شو فكر حالك حتعيش لاخر الدنيا؟ حدا بيعرف امتى منيته لك ابي؟ حدا بيعرف امتى اجله؟ هي باللوح المحفوظ عند ربك هي. لا انت ولا انا ولا ادم عرف حتى امتى بده يموت، ولا الانبياء عليهم الصلاة والسلام. لك ابي الله يرضى عليك، حن على مخك شوي، تعا على حالك شوي. الدنيا يسر، الاقربون بدهم يسر لك ابي. بدك تاخذ من هون خد وعين لك ابي، خد وعين الدنيا. لك حتى الدين بيقول لك هيك، خد وعين. ما بصير لك ابي الله يرضى عليك. لك رب العالمين حاطط ودابب اهم صفة من صفاته بالبني ادم، يعني داببها فيك وفيني وبكل مخلوق، الرحمة. مزبوط لما لا؟ الرحمة لك ابي. ارحم حالك لك سمو، ارحم حالك يا ابي الله يرضى عليك، ارحم حالك وحاج تضحك على حالك وعلينا وعلى العباد كلها حاج. أنا؟ شو عم تضحك عليكم عمي؟ بالشغل لك ابي بالشغل. لك مو قلت بدك تشتغل انت؟ مو قلت لي انت بعظمة لسانك انه بدك تشتغل، بدك تصير صاحب بيت؟ ما رح نحكي بالبيت اخي، امر الله. هي سبحان الله، الله وقت بيرزقك ما حدا بيعرف امتى بتكون حسابها هي. بس الشغل وينه لك ابي؟ الشغل وينه لك يا لك يا سمو؟ الشغل قيمتك لك ابي، قيمتك عرق جبينك وينه؟ دور على حالك، لك وين الشغل اللي عم تتحجج لي بالدين؟ لك بالدين؟ لك في دين بيقول لك عود تكسلن وارخي بدن وما تسوي شيء بالحياة، في دين بيقول لك هيك تكسلن؟ أنا عم بتكسلن؟ لك اسأل حالك لك سمعه، اسأل حالك لك أبي. لك اسأل دينك، الدين المزبوط روح اسأله يا أخي. لك الدين عمل، الدين معاملة. لك ما بيقول لك اعقل ثم توكل، لا عم تعقل ولا عم تتوكل لك يا سمعه، الله يرضى عليك. لك الدين محبة، محبة، عرفت؟ المحبة، المحبة ذات نفسها هي الدين. لك عليه الصلاة والسلام شو قايل لك أبي؟ ما قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. إيه وينك أنت من الحكي؟ لك دور على حالك لك ابني، دور على حالك وحاجتك كسر بقى، لك حاجتك كسر لك سمعه، لك شب انت، شب انشد الظهر فيك. قل لي لا. مين؟ أنا سمعه، افتحي. أهلين ابن عمي. يلا حطي على راسك خلينا نروح على البيت. ابن عمي؟ معلش خليني اليوم. عم قل لك حطي على راسك خلينا نروح على البيت. مين يا مو؟ أنا سمعه مرت عمي. أهلين لك ابني، يلا ليك رح تلبس وتيجي معك. يلا يا حرمة. لك ابني، شو أنا غريبة عنك؟ التفت علي شوي. لا معلش مرت عمي. يو فوت شوي. والله عندي شغل، إن شاء الله غير مرة بنجي وبنقعد. يلا رح تلبس وتجي معك، روح.